انا بعد شوي راح انزل جوا وراح اتغدى وراح تشوفون طعامي كلش بسيط، ما بالغ بالاكل لان لازم احافظ على رشاقه جسمي واحافظ على جمال جسمي ولياقتي. راح اكل لبنه وشوية زيتون وزعتر وبطاطا مقلية وبس. اصلا اكلي اكل عصفور، معدتي معده عصفور. فدوى قلبكم احبائي، راح اروح اتغدى وبعدين ارجع لكم. اموت عليكم، bye. ايش طابخه؟ خير من الله حبيبي، سويت لك تمن، سويت لك مرقه نوعين، سويت لك دجاج بالفرن، ها مرقه باميه ومرقه يابسة. والله متكلفه، تصدق تحكين؟ إيه؟ يعني انا 6 ساعات واقف على رجلي بالدائره ويا المراجعين، كل مراجع راد له قلب هالكبره، اجي القى البانيه مسويت لي ويابسه، وانا يابس، يابسة وتمن ودجاج مشوي، يا يابا والله جديدة ما شايف فيها دجاج مشوي، خلف الله عليك. بابا اصلا ماما ما تعرف تسوي بس هذا الاكل، اشوف صديقاتي بالسناب اهلهم ينزلون كله بيتزا ومعكرونه بالبشاميل، هي ما تعرف. في الحديث هاي ماما وين اصلا كل شيء ما تعرف. بابا انا عندي اقتراح، كافي ملينا من اكل البيت، خلينا نوصل ديليفري احسن، كلش احسن. يمكن ماكو غير هذا الحل. اي والله. انت قل لي يا عيني شنو عاجبك اكل واني اسوي لك. انا عبالي قلت هسه القى مسويت لي تشريب لحم احمر اصفر برياني.